أهلا ومرحبا بكم في الحلقة الثالثة من سلسلة سويت الوثائقية. هذه إفريقيا. تعد إفريقيا واحدة من أكثر القارات تنوعا جغرافيا على هذا الكوكب، بدءا من سلاسل الجبال المترامية الأطراف إلى السهول الخصبة، مع أنها تحتوي على أكثر من 60% من الأراضي الصالحة للزراعة الغير مستغلة، فهي لا تساهم إلا بقدر ضئيل من الإنتاج الزراعي العالمي. لا تزال العديد من المساحات الكبيرة من الأراضي غير مزروعة، هذا في حين أن غالبية الاقتصادات الإفريقية تعتمد بشكل كبير على الزراعة، وهو قطاع يدر ما لا يقل عن 15% من الناتج المحلي الإجمالي للقارة. بالإضافة إلى ذلك، توظف الزراعة ما يقرب من ثلثي سكانها، الذين ينشطون بشكل أساسي في المزارع الصغيرة، وهم مسؤولون عن إنتاج 90% من إجمالي الإنتاج الزراعي. كل هذه التحديات تعود بشكل أساسي إلى النقص الهائل في البيانات الزراعية المتاحة للمزارعين الأفارقة. تقوم سويت بتطوير حلول التكنولوجيا الزراعية لمعالجة هذا التحدي، وقد نجحت بالفعل في زيادة العوائد بأكثر من 12%، ولكن هذه مجرد البداية. وفقا للأمم المتحدة، يبلغ متوسط الاستثمار السنوي في الزراعة الذي تنفقه الدول ذات الدخل المنخفض والمتوسط 957 مليار دولار. فلماذا لم يؤدي هذا الاستثمار إلى اقتصادات أكثر صحة وحياة أكثر ازدهارا على نطاق القارة؟ أحد أكثر الأسباب جنبا إلى جنب مع تغير المناخ هو النقص الهائل في البيانات. تلعب البيانات دورا هاما في التخطيط والميزنة وصنع السياسات في هذا القطاع الحيوي، إلا أن هناك نقصا شديدا في البيانات الزراعية لدى العديد من الدول منخفضة الدخل. هذا يعقد خطط النمو الاقتصادي ويبطئ الجهود المبذولة للحد من الفقر بسبب نقص البيانات الزراعية عالية الجودة. هنا تكمن قوة التكنولوجيا الحديثة، حيث شهد مجال التكنولوجيا الزراعية تطورات مهمة في مجال الذكاء الاصطناعي وعلوم البيانات وتكنولوجيا الطائرات بدون طيار، وكذلك الاستشعار عن بعد. شركات مثل سويت تعتبر في طليعة هذه الثورة، لأنها تعمل على تطوير حلول سهلة الاستخدام تتسم بالكفاءة والمراعاة للبيئة وكذلك الاستدامة. إن الاستفادة من هذه التقنيات المتطورة سيساعد المزارعين الأفارقة على اتخاذ قرارات أكثر واقعية، والتي بدورها سوف تزيد من إنتاجيتهم وتقلل من تكاليفهم. ستكون الشراكات بين الحكومات والقطاع الخاص والمبتكرين الشباب وكذلك الباحثين والمجتمع المدني ضرورية لتحقيق قفزة نوعية في أنظمة الأغذية الزراعية، ولا سيما الأنظمة الرقمية. تقوم سويت بدور رائد في سد فجوة المعلومات من خلال تطوير أدوات تمكن من تحليل وتحويل البيانات التي يتم الحصول عليها من صور الأقمار الصناعية واختزالها إلى معلومات مفهومة وبسيطة يمكن أن توجه عمليات الري والتسميد وتقدير المحاصيل. برز رسم الخرائط الجغرافية أو إنشاء الخرائط كأداة فعالة في أيدي المزارعين. يمكن أن تقدم هذه الخرائط معلومات حول الجغرافيا والتضاريس والتربة ودرجة الرطوبة والحموضة والنيتروجين والمواد العضوية والمكونات الهامة الأخرى. من خلال استخدام أنظمة الري الذكية، أصبح المزارعون الآن قادرين على تنظيم استخدام المياه باستخدام الذكاء الاصطناعي لمراقبة صحة النبات وكذلك مراقبة قطاع أراضيهم بشكل يومي، وكل ذلك من هواتفهم النقالة. لكي تحقق إفريقيا الأمن الغذائي، يجب أن تلعب البيانات دورا حيويا في عملية صنع السياسات. سيضمن ذلك أن ترسم خارطة الطريق بالاستناد إلى الدراسات العلمية والبحوث الميدانية التي تجريها شركات مثل سويت. نراكم في الحلقة القادمة.